حتى هي. يا سيدي الاخر راك تشوف الامارات جاب تاع البوذيين، احنا يا سيدي نجيبو الكعبة. اهدر مع تاع البوذي اللي جاب اسمه جاب، يا ودي على بالك خطرة راني يقول لك قلب حبست، جابوا التمثال تاعهم هذاك تاع الهنود ودايرك شغل على الشمع في الارض حاطينه قدام بالحارس. صح الاماراتي ولا لا؟ لا. يا بلال ما سمعتوش قبيلة الصباح قال لي بنوا لنا المعبد هذاك في مقابل يبنيو 1000 جامع في الهند. لا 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 لا، وكي تروح للامارات عندهم صلاة الخميس يصلوا الديانات كاع كيف كيف. نحاول الجمعة ولا صلاة الخميس بهدلتونا. لا. الله. لا، على فكرة اسمعني، ذاك صلاة الخميس اللي خرجوا له الاحوال السعاوده اللي خرجوا ذيك القضية. يا ودي نعلم بليس راكم بهدلتوا بينا العالم، بهدلتوا بينا.